صباح الخير حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم خير ومساء الخير. عسولاتي، اذا كنتو تشوفوا في la vidéo اكيد في المساء. La vidéo مانيش عارفه كنت راح نطلقها لكم، يمكن العشوة ويمكن صباح، لاخاطش راني نعاني من ناحية ال connexion. عندي ثقيلة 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 في الجهة اللي راني ساكنة فيها، الله غالب، ما عليناش. خرجت صباح ديتكم تشوفوا هذيك راهي الصباح جوية 8:30، normalement 8:30 ياك. خرجت شوفوا الجو، جو ربيعي، جو ربيعي، هو جو يهبل بصح اش كيما نقول لك، في عز الشتاء جو ربيع، والله قا كارثة كارثة كارثة. ربي يلطف بينا برك. هذا باش نقولوا. قبل ما نبداو اكيد الفيديو نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وهنا كنت ديتكم معايا في خرجه تاع خفيفة برك، قلت نديكم تحوسوا معايا وتنحوا ديك رواحكم. كاين نساء ما تخرجوش، كاين نساء لا لا الله يبارك، راه الشارع معمر نساء، mais كاين مزال كاين نساء. حنا عندنا في ولايتنا مزال عندنا نساء ما تخرجش، قليل وين تعد، قليل وين تلقاي. صح في وقتنا هذا المرأة اللي ما تخرجش، بصح كاين ياسر نعرفهم انا ما يخرجوش، يشتو يشوفوا هاك، يشتو يشوفوا في اليوتيوب ولا يشتو يشوفوا في الفيسبوك. ديتكم خرجه خفيفة، راه مزالت الخرجات ياسر، نديكم كامل الحواني تاع الماعين وتشوفوا اللي تحب. هذا الحانوت تاع الماعين راه قلت لكم يهبل، ما درتلكمش كامل باش ما تجينيش la vidéo طويلة، درت لكم بعض المقتطفات منه. خرجت وخرجه اللي خرجتها قبل هذا الفيديو، وحبيت ندير لكم ثاني يا راحت لي كامل الهضرة. شوف ندير لكم الرابط تاع الصفحة تاعو اللي تحب هذا الحانوت، ندير لكم رابط الصفحة تاعو اللي يسكنوا في ولاية الجلفه اكيد، واللي ما يسكنوش في ولاية الجلفه كاين ثاني اللي يحبوا يجوا يشروا منا من جهة مسعد، جهة بحبح، جهة وسارة، جهة الشارف، هذو اللي يحبوا يشروا، كاين اللي حتى يزهجوا يجوا نوري لهم، نحط لهم الصفحة تاعهم، الصفحة تاع الحانوت تاعهم. وين جيتكم هذا اليويو اللي هبلتوني عليه ياسر، بنات شافوه حطيتوه في سهره وقالوا لي درينا الوصفة تاعو، مع انه الوصفة تاعو نفس الوصفة، ما كاين حتى اختلاف، نفس الوصفة تاع بكري عادي. كل واحد هو نفس الوصفة. كاين اللي يزيد لها قوطيه ياورت تاع vanille ولا ايه vanille، كاين اللي يحب ال goût تاع vanille يزيد لها الياورت تاع ال vanille. انا من بكري ما نديروش الياورت، mais ديري حبه بيضاء. نوريكم الوصفة وقلت لكم نفس الوصفة تاع بكري، انا درت الاختلاف في ال goût وفي الشكل، هذا ما كان. في الاخرى كامل نفس الوصفة. شوفوا ديروا حبه بيض، فنجان سكر، normalement وريت لكم الفنجان، هذاك الفنجان تاع القهوة كحلة، مش تاع قهوة وحليب، قهوة كحلة اللي تشربوا فيه القهوة. ديري فيه فنجان سكر وحبه بيض، خلطيه مليح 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 يذوب هذاك السكر، ومن بعد زيدي فنجان زيت وتخلطيه مليح مليح باش الزيت هذاك ما يعودش وحده والبيض وحده. ديري قرصة ملح للتعديل النكهة برك، لتعديل ال goût برك، وديري فنجان تاع الزيت قلت لكم ديروه، وفنجان تاع الحليب، فنجان تاع الحليب سواء عندك الحليب تاع الشكاوي، الحليب كونديا، حليب تاع داك تاع القبره، خلطيه وديريه normal عادي ما كاش اشكال. ومن بعد ديروا الفرينة عادي، تجملوا بالفرينه كيما راكم تشوفوا فيا انا، تجملوها تخلوها طرية عادي، ما هي يابسة ما هي طرية اللي تعيكم في الخدمة. وديروا باطا خمارة تاع gâteau normal، باطا خمارة تاع غاطو، وديروا هذا مكان وتجملوا. ومن بعدها الشكل راح يبقى عليكم، تحبوا ديروهم كيما بكري صباع العروسة، mais انايا هذوك نحسهم يجوني قلاض، نحسهم ما يعجبونيش نزهنزه. mais هذا الشكل كي درتو صدقوني يجيكم مقرمش مقرمش مقرمش، ويجيكم على تاي. انا نحبه مع القهوة ما نكذبش عليكم، خدمتو باش نفطر به صباح، ما خدمتوش باش درتو منه للسهره، بصح انا نشتي حاجة حلوة نفطر بها صباح مع قهوة وحليب. وانتم قلت لكم عندكم ضيف جاكم على قيله في الليل يقصر. ثم تكونوا خدمتوها. تاع هذه الوصفة تاع كيما نقولك تاع زمان، تاع بومسلك، وصفة بومسلك، وهو قاعد الضيف وانتي راكي خدمتيها وكملتيها normal. نجيب لكم قال حاجة اللي تمتم ساهله واللي تنحي عليكم. هنا نفتحها عادي بالفرينه، وهذه الكمية حتى حبه بيض صدقوني دوك تشوفوا من التالي شحال تخرج لي، والله قد تخرج لكم بهذا الطابع، تخرج لكم كمية كبيرة كبيرة. اللي ما عندهاش هذا الطابع وعندها طابع تاع صابلي واحد اخر دير به normal، ما كانش اشكال، ماهيش شرط تقيد بهذا الطابع ولا لازم تروح تشري هذا الطابع. راني دائما نقول لكم بالحاجة اللي عندكم، مش شرط انكم تكلفوا رواحكم ولا ديروا نفس الحاجة، ماهيش شرط، اللي عندكم ديروها. شوفوا انا كيف خرج لي، جاي تاع ورده عادي تاع بكري normal، ماهوش حاجة جديدة والله، بصح في اليويو normalement حاجة جديدة ما شفتهاش من قبل. وترقوه لاخاطش راهي فيها باطه تاع خمارة، واكيد راح تتنفخ معكم. شوفوا كيف راح تولي، دوكا تشوفوا كيفاش كي نقليها كيفاش تولي. نتوما ديروها قلت لكم باللي عندكم وشوفوا. هنايا بعد ما انا كملت معكم تشوفوا في la vidéo، ماما دوكا راهو كلش باين. راح نحكوا في كل وحده تعطيني، كل وحده تقول لي واش راها مع تجهيزات رمضان، اللهم بلغنا رمضان. الواحد ما يعرف ولا راح يوصل رمضان مش راح يوصل رمضان، mais كاع احنا عندنا قلوبنا حامية، نشتو الحوايج كيما نشتو رمضان، نشتو نجهزو فيه، نشتو نبدلو فيه، نشتو نبنترو فيه، نشتو احنا اصحاب الجزائر الجزائريين، احنا بصفة عامة قلوبنا حامية في اي حاجة، قلوبنا حامية، نشتو النقا، نشتو كل حاجة، نشتو الاختلاف في رمضان، نكذبوش الصراحة، نشتو الاختلاف في رمضان. كل واحدة تقول لي في التعليقات، تقول لي شنو اللي تخدم فيها. انا كنت حابة، mais الله قالب ظروف ما قدرتش ظروف ما سمحتليش باش كنت حابة نبنتر. شغل كاين ناس ياسر هنا مسميه يبنترو شايقين، وانا حابة نبنتر، mais قال لي الزوج، قال لي لا لا، قلت له معليش ندير قا نفس البنتوره تاع هذه تاع البنتوره اللي راهم بنترينها تاع الواجب، ما نعرفش اسمها، نورمال سبيكترول ولا، قلت له معليش نعاود قا فوقها، mais راني لسه راني ندير في رايي، يمكن حتى نشارككم بها، ويمكن حتى نخدمها وحدي، ما تعرفوا. نشوفوا كيفاش اللون الذهبي تاعها تجيكم كيما هاك، وتعسلوها بالعسل normal. هنا شوفوا كيف راها تعسلت وتجيكم والله قم مقرمشه. شوفوا هذه راها قا نصف الكمية، نصف الكمية، دوك تشوفوا الكمية كاملة. هنا هي تجي مع لاتاي، وتحبوا حتى تدوها في يديكم اذا كنتوا رايحين قصارين في الليل، عجاره، عد اي حاجة تديها معاك تقصري، وصدقيني حاجة واو واو واو. même البنه، بنه مختلفة تماما على هذاك اليويو. هنا كنت درت هنايا التيزانه عادي وشربنا بها. هنا شوفوا الكمية الله يبارك. هنا كان عندي هذا الكاوكاو الاخضر تاع ال goût تاع ال pistache، نتوما ديروا جلجلان، ديروا ما ديروش كاع normal، حاجة اللي عندكم ديروا بها. انا شوفوا قطيتو باش نفطر به الصباح، قلت لكم انا نشتي نفطر به الصباح. وهنا normalement هذه la vidéo راهي تعاودت، ما فقتش باللي راني عاودتها، mais ما عليهش. شوفوا هنا راح نديكم، قلت لكم تشوفوا معايا واش المشتريات اللي راني اللي شريتهم. هنا قلت لكم بالحاجة اللي عندكم، مش شرط انكم ديروا اي، ماهيش شرط. قلت لكم هنا يسمحوا لي تقطعت la vidéo، كان جاتني مكالمة. شوفوا قلت لكم انا بالحاجة اللي عندي، كيما هنا فضل لي صرف، شريت هذه البونجه ب5000، هذه البونجه صدقوني روعه. وهذا هذا الصانيبو، شريت هذا الصانيبو لانه عشقي، هذا الصانيبو عشقي الابدي، كون بالي نشربه مش حتى نديروه في الدار، راح نحكي لكم عليه. وهذا الايزيز قلت لكم شريت حوايج ثاني امير، هذايا هذا ما جربتوش من قبل، mais السعر تاعو جاني عادي، شريته. وشريت هذو زوج حاشاكم شيفونات، كل واحد واش يقول لهم. انا كنت شريت هذو الشيفونات، وشريت زوج. وشريت هنايا 2 كيلو، شريت 4 كيلو سكر، كانوا دايرينو normalement هذايا تخفيض تاع 2 كيلو تلقاه ب18,000 normalement، مش كيما تاع 5 كيلو، مش تاع كيما تاع كيلو يحسبوه ب9500، mais تاع 2 كيلو يحسبوه ب18,000. عجبتني السومه تاعو، قلت علاه لا لا، علاه ما نديش 4 كيلو وندسهم هنا. كنت مانيش موريه للزوج تاعي بلي راني ساعة ونشري حاجه. هنا شريت هذا الاليو تقلب راسي لاخاطش الزيت راه، شكون اللي راه مازال عنده راه الزيت يعاني من حكاية الزيت؟ هنا الزيت ما كانش. المهم هبطت حوست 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 عليه، لقيت العافيه، لقيتو mais ما يعجبنيش العافيه، نحسو ياسر خفيف. شريت هذا. والفرينه شريتها، لا لا، شريتها اللي كانت صح ناقصتني فرينه شريتها. وشريت هذه اول مرة نجربها، عجبتني السومه تاعها ب35,000 تاع 10 كيلو. مانيش عارفه est-ce que راها صح ناقصه في السومه ولا راني انا كي لقيتها ب35,000 10 كيلو عجبتني. ونقول لكم هنايا هذه كانت المشتريات تاع رمضان. اللهم بلغنا رمضان. هنا قلت لكم اللهم بلغنا رمضان، وقلت لكم هذه كانت المشتريات تاعي. وش نقول لكم البنات، كنا نهضروا في موضوع تاع حكاية البنتوره وحكاية ان شاء الله يا ربي. قلت لكم مش شرط انها راه ثاني عباده، راه ثاني عباده، راه ثاني ماهوش قا بنتوره ولا. mais قلت لكم حنا صحاب الجزائر قلوبنا حاميين، نشتو النقا، نشتو حاجة جديده، نشتو يا لو كان تبدلي قرفيه تاع 10,000 وحده اخرى تعجبك. انا واحدة من الناس كيما هاك نشتي نحس بهذاك الاجواء، نحس بجو تاع رمضان، نحس بجو تاع العيد. نسمحوا لي العفو الاولاد، كي نعود نسجل يحمقوا لي بزقه بسلامتهم. وهنا قلت لكم هذه راح نحكي لكم على هذاك الصانيبو اللي صدقوني يا البنات روعه روعه روعه، جربوه. راح نوريكم ثاني واحد l'astuce من بعد نديرها لكم ان شاء الله في la vidéo الاخرى. والله قا روعه، وراح تقعد داركم تريح به ريحه، تحسوه بارفان، تحسوهش ريحه. وانا نقول لكم حبيباتي مع السلامه.